هذه القصيدة أهديها إلى المسؤولين عن الانتخابات. عنوانها إدارة الفشل. إدارة الفشل مهمة قديمة نفذتها يا سيدي بحكمة عظيمة، سميتها وما أدراك إذ سميتها إدارة السقوط بالسقوط، وتارة سميتها إدارة السقوط في السقوط، سميتها لي الحروف نفيها من داخل المخطوط، دسترت في قانونها دفاتر الشروط، جردتها من عزها، زوجتها عفيفة بقوم لوط، أخرجتها صدرتها بأحسن الخطوط، كسوتها وخطها بأحسن الخيوط، وسقتها يا سيدي لقبرها المجهول في ليلة مضببة وفرحة مغيبة لمسرح الذئاب تفوح من أكفانها روائح السقوط. سميتها الرباط بفك الارتباط وخلط الاختلاط ونظم الانفراط، ها نظمت بخلطها وزينت بسخطها لوجه الغاضبين لساعة يتيمة، وأغلقوا الكتاب وأخمدوا الجواب وأوقفوا الحوار وحركوا القطار يجره الحمار، وحركوا القطار يجره الحمار معطلا مفككا بفك الارتباط وخلط الاختلاط. سميتها يا سيدي تفريطة الإفراط، سميتها تشجيعة الإحباط، لزق الأمل على جباهنا بأسوأ المخاط، غنيمة النكراء وضربة الملوك للفوز بالنقاط، قوائم وحبر وبسمة وكبر وموعد وصبر، لافتة مؤقتة وصورة مفتتة ونبرة مشتتة، في لحظة خلطتها يا سيدي لأنك الخلاط أكرهتنا للعق ما خلطته يا سيدي، منقعا على البلاط منكها بقسوة الصباط، دفعتنا ضريبة سميتها ضريبة الحياة والنشاط، ضريبة استقامة الصراط، ضريبة سميتها عقوبة الإعراض عن سيد البلاط وعالم البلاط وعالم المخاط. لكنهم يرونها بأعين بريئة، يرونها الحقيقة علامة مسيئة عارية، يرونها قبيحة جريئة، يرونها السقوط، يرونها الهبوط، يرونها مثلي كما رأيتها، تخبط مخيف، سياسة عرجاء ورؤية عنياء ونزوة غبية ومسلك مخيف يخالف السنن وينخر الأرواح والبدن. خطبتها يا سيدي بخطبة عشواء، خطبتها يا سيدي بخطبة عشواء تصيب من يخطئها وتخطئ الصواب. إدارة الفشل مهمة عقيمة يديرها بحنكة مسترزق خؤون، تعانقت في صوته نقائض اللحون، يديرها يا سيدي وكيف لا يديرها مجاهد حكيم مصاول مقاوم مناضل عنيد، يديرها الشهيد، تديرها إدارة تخرجت وغردت في معهد الجنون، أقلامها أحلامها أفكارها أزهارها تدرجت جميعها بنكهة الدماء ولمسة الأسى وزفرة العيون. إدارة الفشل سفينة الصبور تلاحق الرياح في البحار، تراقص الإعصار، تراسل الأعماق والأغوار، شراعها قد جاء في أسفارها، لا تقنطوا لا تيأسوا، تكلموا تنفسوا وواصلوا الإنكار وتابعوا الإبحار لشاطئ الأمل. ألا تشم يا أخي روائح العفن؟ ألا ترى بأننا
نكرس الشجن؟ ألم تلاحظ أننا نجانب الصراط؟ ألم ترى بأمها مصانع الثقوب؟ ألم تشيع يا أخي عرائس السفن؟ فليسقط السقوط في السقوط، وليسقط الصعود للهبوط، ولتقطع الشروط والخيوط، ولنصنع النجاح بالنجاح، ولنبسط الجناح، ولنفسح السبيل لعودة جميلة للحظة البداية ونبرة الصفاء ومنبع الوفاء وقصة العهود وفسحة الأمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.